عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة طاقات إيجابية. اليوم غنكمل لكم التتمة ديال ماناجمنت اس 1. عندنا باغ 3. قبل ما نبداو تابوناو في القناة باش يوصلكم دائما جديد، وبارطاجوا مع صحابكم باش كتعمل فائدة. اليوم غادي نتكلموا على لا finalité de l'entreprise, la responsabilité sociétale de l'entreprise, les fonctions de l'entreprise. La finalité de l'entreprise et sa raison d'être. La finalité principale de l'entreprise est de faire bénéfice, mais chaque entreprise a ses propres finalités, influencées par les valeurs personnelles de ses dirigeants et des associés, l'histoire de l'entreprise et les contraintes de l'environnement. Donc, la finalité de l'entreprise est le but de l'entreprise. La finalité كتخليها يعني l'entreprise البيت ديالها هو de faire le bénéfice. أي شركة عندها الهدف ديالها الربح. اوكي دونك هاد لي فيناليتي كيخليوها انها تانفلونسي بلي فالور القيمه البشريه، فالور بيرسونيل وبلي ديريجون اللي كيديريجيو لونتربريز لي اسوسيي هما اللي عندهم بار في الشركه، عندهم لي بار يعني كوم دي كابيتال بروبر، وكل واحد عنده يعني البار ديالو. غادي تشوفوا هاد لي اسوسيي ان شاء الله في كونطابيليتي دي سوسيتي اس 4، وغتعرفوا مزيان بزاف ديال لي ديفينيسيون، بزاف ديال الامور بالنسبه للونتربريز. اوكي عندنا لا ريسبونسابيلتي sociétale dans l'entreprise. La RSE se traduit par une prise de responsabilité de l'entreprise envers tous les membres et tous les aspects de la société. Elle va alors s'attacher à mettre en œuvre des actions qui contribuent à améliorer la société et à protéger l'environnement en liaison avec les institutions, les fournisseurs, les clients, les salariés, les actionnaires. Il s'agit pour l'entreprise pour décliner les principes du développement durable à son échelle. Le développement durable, c'est produire sans nuire à demain, préserver les générations futures. هنا يعني المفهوم ديال la responsabilité sociétale de l'entreprise c'est يعني mettre en œuvre les actions. هاد les actions ديال l'entreprise يعني باش كتاميليوري ديك الخدمه وكتبروتيجي واحد المحيط اللي كيكون به علاقه من ليزون مع لي انستيتيوشن، لي مؤسسين الشركه، لي فورنيسور اللي كيبيعوا اون غرو، و لي كليون اللي كيشريو داك البرودوي من الشركه، لي سالاري اللي خدامين في الشركه، و لي زاكسيونير اللي عندهم بار في الشركه. دونك هادشي كامل كيخلي واحد ديفلوبمون دورابل، واحد تطور دائم، تنميه دائمه اللي كتساهم في ديك يعني التقدم ديال لونتربريز، وكتساهم واحد كيديروا واحد لا بريزيرفاسيون ديال لي جينيراسيون فيوتور. اوكي نتمنى انه هادشي تكونوا فهمتوه ويكون يبان لكم واضح. les fonctions de l'entreprise. Donc les fonctions de l'entreprise au but du siècle. فايول هو واحد المؤسس، يعني واحد السيد اللي هدر على بزاف ديال لي تيوري، وهدر على يعني بزاف ديال لي فونكسيون في لو مارشي économique. هدر على الفونكسيون تكنيك، لا فونكسيون كوميرسيال، فونكسيون فينانسيير، ولا فونكسيون سيكوريتي، اي بليزيور فونكسيون، و دار بزاف ديال
يعني آه، آه، تحليل للاقتصاد، وعطى بزاف ديال المفاهيم. اوكي. Fayol, un ingénieur français, a analysé les fonctions de l'entreprise et on a distingué 6 fonctions. Donc, on a fonction technique vers la production, transformation, يعني production إنتاجية ومن بعد كتحول داك الإنتاجية لشيء آخر. عندنا fonction commerciale, achat, vente, fonction financière, recherche, gestion des capitaux, داك الفينانسمون ديال لي كابيتال رأس الأموال. fonction sécurité ديال protection des biens et des services et des personnes. ok. fonction comptable, établissement des documents comptables, calcul des coûts. fonction administrative, direction, prévision, coordination et contrôle. وهضر على toutes les fonctions اللي كتكون في l'entreprise وشرحها بلي ديتاي وكل فونكسيون قسمها. اوكي. دونك يعني نتمنى هاد لي فونكسيون هادو تكونوا عاقلين عليهم حيت كيتحطوا في الامتحان. كاين فونكسيون ايكونوميك ياك، فونكسيون تكنيك، fonction de sécurité, fonction comptable, fonction administrative, fonction commerciale et fonction financière. Donc, l'eau, fonction technique, fonction commerciale, fonction financière et fonction de sécurité. ok. fonction comptable et fonction administrative. نتمنى انكم تبقوا عاقلين عليها حيت كيتحطوا في الامتحانات. اوكي. les structures de l'entreprise. كل entreprise عندها une structure. سكم تعرفوا هاد القضيه هادي، ما كتلقاش une entreprise عندها la même structure اللي عند l'entreprise الاخرى. نو. كاين اللي كيتقاربوا في شي حوايج وكاين على حساب التيب ديال المارشي، على حساب لا فيليير، على حساب البرونش. اوكي. هادشي خصكم يعني تفهموه مزيان وتعرفوه، يعني كنحاول نشرح ما امكن باش تفهموا. اوكي. غادي نتوقف ان شاء الله في هذه الفقره هذه ديال لي ستركتور باش نكملها في فيديو اخر ان شاء الله حيت ما بقاش ليا الوقت. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا وفهمتوا الكور مزيان. اوكي. اللي عنده شي تساؤل وشي حاجه ما فهمهاش يكتبها ليا في التعاليق. كنتمنى لكم نجاح.